أحسن عزاءكم وغفر لميتكم وموتى أجمعين. ونسأل الله تعالى أن يتغمده بواسع رحمته ومغفرته، وأن ينور له في قبره، وأن يوسع له فيه مد بصره، وأن يخلفكم خيرا في الدنيا والآخرة إن شاء الله، وأن يجعله إن شاء الله شفيعا لكم يوم القيامة، فإنه مات مغدورا، والمغدور إن شاء الله نسأل الله عز وجل أن يكون في عداد الشهداء. فإن الغدر لإنسان بريء لا يرضاه ربنا عز وجل، ولذلك ليس نحن من نحاسب الإنسان على أعماله، إنما ربنا عز وجل يحاسبه. فمات بهذه الصورة، وهذا يدل على مقدار ظلم هذه المؤسسة الظالمة التي تتعامل معنا بدونية. يعني هم يستعلون علينا وكأن دم اليهودي هو أغلى من دم العربي، وكأن دمنا رخيص، ونحن نقول دمنا ليس رخيصا. نحن نستعلي بإيماننا، نحن نستعلي بإسلامنا، نحن نستعلي بوحدتنا، بانتمائنا لهذه الأرض، لهذه المقدسات. لذلك ربنا عز وجل وصفنا في القرآن بأوصاف كثيرة، لو أننا رجعنا إلى القرآن لعرفنا طبيعته. ربنا عز وجل يقول: ود كثير من أهل الكتاب لو يردونكم من بعد إيمانكم